مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نتعرف معا على أحد الأسماء العربية العتيقة والفريدة من نوعها، والتي تحمل معنى قيم وقوي وسهل في لفظه. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم تليد. تليد اسم علم مذكر من أصل عربي، وهو على صيغة المفرد جمع أتلاد وتولداء مؤنثه طليدة، وقد جاء على صيغة اسم الفاعل على وزن فعيل، من الفعل تلد يقال تلد العقار إليه، أي آل إليه بالميراث. والتليد هو الموروث العتيق عن الآباء والأجداد، سواء أكان اسما أو مالا أو شرفا أو مجدا. يقال ترك الأب مالا طليدا، أي إرثا عتيقا، ويقال يتمتع بمجد طليد، أي بمجد أصيل. والتليد أيضا هو من ولد في بلاد العجم ثم حمل صغيرا فنبت في بلاد الإسلام. صفات حامل هذا الاسم: إنسان نشيط ويحب إنجاز مهامه في وقتها المحدد، فخور وثقته بنفسه كبيرة جدا، خازن أسرار وأمين عليها، يظل في قلبه حنين وشوق دائم للماضي وذكرياته، يحتفظ بمقتنياته القديمة وليس من السهل أن يتنازل عنها، حساسيته مفرطة تجاه النقد، ومزاجه متقلب ويصعب إرضاؤه. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم تليد؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.